المئوية التي يرعاها جلالة الملك محمد السادس نصره الله بشمولية تغطي كافة المجالات والقطاعات وتطال كافة ربوع الوطن، وهي تتوخى في جوهرها جعل المواطن ضمن الأولوية الكبرى المتمثلة في النهوض بالعنصر البشري. بفضل الرعاية الموصولة لجلالة الملك استطاع المغرب وضع برامج تنموية تمكن من إنجاز مشاريع نوعية تروم الرفع من مستوى عيش المواطن والعناية بالأجيال الصاعدة، اعتمادا على منهجية مبنية على حكامة خلاقة ترمي إلى تحقيق المزيد من الفعالية بخطى ثابتة وعزم راسخ ورؤية ثاقبة متبصرة. يسير ركب التنمية الشاملة والمستدامة الذي يقوده صاحب الجلالة متجها نحو تحقيق المكاسب وتشييد المزيد من صلوح الرقي والرفعة والتطور من منطلق المكانة الجوهرية التي تحتلها فئة الشباب ضمن النسيج الاجتماعي وحجم مساهمتها الفعالة في الدفع بعجلة التنمية. يحرص جلالة الملك على تقوية البنيات الرامية إلى تكوين وتأهيل وتطوير قدرات الشباب وصقل مواهبهم في شتى المجالات، تهيئا لأرضية مواتية لاندماجهم الفاعل في النسيج السوسيو اقتصادي إن على المستوى المحلي أو الوطني. بمدينة تمسنة أشرف جلالة الملك على تدشين مدينة المهن والكفاءات لجهة الرباط سلا القنيطرة، وهي مؤسسة للتكوين المهني من الجيل الجديد في خدمة التميز والابتكار. تشكل هذه المؤسسة التكوينية جزءا من برنامج شامل يتم بموجبه إنجاز 12 مدينة مهن وكفاءات على مستوى مختلف جهات المملكة باستثمار إجمالي يقدر ب4,400,000,000 درهم. تم إنجاز هذه المؤسسة من طرف المكتب الوطني للتكوين المهني وإنعاش الشغل، تنفيذا للتوجيهات الملكية السامية وتنزيلا لخارطة الطريق الجديدة الرامية إلى تطوير قطاع التكوين المهني وفق معايير مادية وبيداغوجية جديدة للحكامة تأخذ بعين الاعتبار التقائية التكوينات مع الحاجيات الحقيقية لسوق الشغل من أجل ضمان إنجاز مهمتها على أكمل وجه. تتوفر مدينة المهن والكفاءات الرباط سلا القنيطرة على فضاءات بيداغوجية وفضاءات الحياة التي تضمن تطوير الكفاءات التقنية والشاملة وكذا التنمية الذاتية للمتدربين. هكذا تشمل مدينة المهن والكفاءات على 6 أقطاب قطاعية مخصصة لاكتساب الكفاءات المهنية مع 6 منصات تطبيقية مدمجة تحاكي الواقع المهني الذي يوافقها، وذلك لتمكين المتدربين من خوض تجربة تكوينية مهنية حقيقية طيلة مدة التكوين. يتعلق الأمر بقطب الصناعة الذي تم تصميمه في شكل مصنع بيداغوجي يوفر للمتدرب إمكانية الاحتكاك مع 10 تخصصات مختلفة تتعلق بمهن الجودة والصحة والسلامة والبيئة والهندسة الصناعية والكهربائية والميكانيكية وكذا مهن السيارات. يحتوي القطب الصناعي أيضا على سلسلة بيداغوجية مصغرة لتصنيع محطات الشحن للسيارات الكهربائية، وهي منصة تطبيق من الحجم الحقيقي تسهر على تسيير إنتاجها وصيانتها فرق متعددة التخصصات ومتدربون ينتمون لمختلف تخصصات هذا القطب. تشمل مدينة المهن والكفاءات على قطب السياحة والفندقة المزود بفندق ومطعم بيداغوجي من أجل إعداد حقيقي وملائم لظروف ممارسة المهنة، وعلى قطب الفلاحة مع مزرعة بيداغوجية، وقطب التجارة والتسيير الذي يحتوي على مقاولة افتراضية للمحاكاة، وقطب خدمات الأشخاص مع حضانة ومنزل بيداغوجي، وعلى قطب الرقمنة والذكاء الاصطناعي. تضم مدينة المهن والكفاءات أيضا بنيات مشتركة لا سيما مركزا للغات والكفاءات الذاتية ومركزا للتوجيه المهني وفضاءات الابتكار ومكتبة وسائطية وفضاء مخصصا للدورات التكوينية المفتوحة على الانترنت، وهو استوديو يحتوي على تجهيزات
متعددة الوسائط من أجل إنتاج مضامين سمعية بصرية وتكوينات، كما تضم البنيات المشتركة مركزا للندوات. فيما يخص فضاءات الحياة، تتوفر مدينة المهن والكفاءات على دار للمتدربين بطاقة استيعابية تبلغ 700 سرير ومقصف ومأوى، ومجموعة من الفضاءات المخصصة للقاءات وملاعب رياضية. هذه المدينة التكوينية التي تم تشييدها فوق قطعة أرضية تبلغ مساحتها 10 هكتارات، تأتي لإغناء وتعزيز آلية التكوين الخاصة بالمكتب الوطني للتكوين المهني وإنعاش الشغل بالجهة بفضل قدرة استيعاب سنوية تبلغ 3560 مقعدا بيداغوجيا، وترتفع إلى 4560 مقعد، مع إضافة الفرعين الملحقين بمدينة المهن والكفاءات. يتعلق الأمر بمعهد التكوين في مهن الصحة بالرباط في طور الإنجاز، يوفر 560 مقعدا بيداغوجيا في السنة. ومعهد التكوين في مهن الصناعة الغذائية بالقنيطرة تم إنجازه بقدرة استقبال تبلغ 440 متدربا في السنة. تم هذا الإنجاز بشراكة بين مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل وصندوق الحسن الثاني للتنمية الاقتصادية والاجتماعية ومجلس جهة الرباط سلا القنيطرة، بكلفة مالية بلغت 380 مليون درهم. ليشمل هذا المبلغ تكلفة المعهدين المتخصصين في مهن الصحة والصناعة الغذائية الملحقين بمدينة المهن والكفاءات. تعتبر هذه المدينة رابع مدينة للمهن والكفاءات تفتح أبوابها لاستقبال الشباب في طور التكوين بعد مدن المهن والكفاءات لسوس مسة والشرق والعيون الساقية الحمراء. تترجم مدينة المهن والكفاءات العناية الخاصة التي يوليها جلالة الملك للشباب وإرادته الراسخة في توفير بنيات تحتية ومؤسسات تكوين من الجيل الجديد تحفز تشغيل هذه الفئة من المجتمع وتعزز تنافسية المقاولة. في قيادته الرشيدة ورعايته المستنيرة ينهج جلالة الملك منظورا شموليا يستهدف تقوية استراتيجية التنمية ضمن تصور لا يقتصر على تقويم وتأهيل المجال، وإنما يتعداه إلى تأهيل كل مستويات الحياة الاقتصادية والاجتماعية. هكذا تستمر مسيرة بناء الصرح التنموي الذي يشيد ركائزه جلالة الملك، ويستمر معها مسلسل تعزيز البنيات التحتية وفتح الأوراش الاقتصادية والاجتماعية التي تروم رفع مستوى معيش المواطن.